أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اتقوا الله ويغفر لكم ذنوبكم
والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها ليعذب الله المنافقين والمشركين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين
ولسوف يعطيك ربك فترضى